أنا في طريقي للبلد رقم 25 لسوتو. ودلوقتي احنا على ساني باس اللي هو الطريق اللي موصل لمملكة لسوتو اللي هي فوق الجبل ده. طبعا لو هتيجوا سواقة لازم تبقى عربية 4x4 عشان الطريق اوف رود خالص. How many hours? 17 hours. Don't stop till the top. في ناس بتهايك الطريق كله. نص ساعة لما نوصل. يلا بينا. Let's go. مفاجأة بقى اللي أنا ما كنتش عارفاها قبل كده عن لسوتو إن هي مليانة تلج شهور كتير قوي في السنة ونقدر نعمل سكينج هناك. أول تلج اوريدي نشوفه شلال متلج. شايفين الحلاوة؟ مش حاسة ولا بإيدي ولا برجلي. باي. وصلنا على الحدود بعد ما ختموا لي الباسبور. اكتشفوا ان انا من مصر. ادفعي لنا بقى فلوس كده لما مؤاخذة عشان ايه نتعدي. $20. هي حتى مش تمن الفيزا، هي بس فلوس كده تحت الترابيزة المصري. بعد ما سوقنا 16 ساعة من كيب تاون لحد هنا اخيرا وصلنا لليسوتو. Hello. Hey, how are you? واحنا دلوقتي في ساني ماونتن لودج. ده اول لودج هتلاقوه بعد الحدود على طول حرفيا، يعني ماشي دقيقتين بالظبط بعد الحدود بتشوفوه. وبيبقى فيه الهاتس دي وكمان في هوستل باك باكرز بانك بيدز وبتاع لو عايزين. خطير بجد. طيب انا غالبا مش هقرا السكريبت اللي انا كنت كاتباه للفيديو ده، هكون حقيقية وصريحة معاكم زي ما اتعودتوا مني. انا بصراحة ما بعرفش امثل وده مش الهدف بتاع القناة ولا المحتوى اللي انا بقدمه خالص. بصراحة انا احترت كتير ما بين ان انا اعمل الفيديو ده او لا، لان هو فيديو صعب شوية عليا. كان صعب عليا وانا بصوره، كنت بمر بفترة صعبة عامة عشان انا وجريج سيبنا بعض. ولسه الموضوع فريش وغالبا انا في حالة دينايل في نفس الوقت طبعا في زعل، يعني ميكس كده فيزز مع بعض. لو هتعرفوا الفيزز بتاعت البريك ابس عامة. انا بدأت ثيرابي او علاج نفسي من حوالي 3 أو 4 شهور. العلاج النفسي بيخلينا، او هتكلم عن نفسي يعني، بيخليني او خلاني اشوف حاجات واوعى الحاجات انا ما كنتش شايفاها. الطبيعي اللي انا كنت، الطريقه اللي انا عايشه بيها ان انا بعمل تصرفات من غير وعي باحاسيسي ولا وعي بافكاري. يعني انا بفكر وبحس اكيد، بس مش بحلل او مش بركز او مش واعيه لتصرفات كتير قوي في حياتي بعملها، وبسبب ان انا ما كنتش واعيه كفايه لاحاسيسي مثلا فبأذي نفسي بطرق مباشره او غير مباشره. يعني البريك ابس اللي فاتت بصراحه انا كنت متخذه طريقه شقلب وقلب، ان انا بطلع من العلاقه اعمل اي حاجه وكل حاجه عشان ما افكرش، عشان ما احسش، عشان الاحساس مؤلم جدا.
ولكن المرة دي انا قررت احس، يعني قررت ان انا اعدي بالمرحلة كاملة، ما احطش حاجات، ما احطهاش تحت السجادة زي ما حطيت اول 23 سنة من حياتي، لانها بتطلع، هي ما بتتشالش، يعني ما بتتمحيش. كل الصدمات وكل الحاجات الصعبة اللي عدت علينا وكل الناس اللي احنا خسرناهم وكل الفرص اللي احنا خسرناها، كل الاحاسيس، كل حاجة ما بتت يعني مش عشان لو تناسيناها او قلنا لا مش هنفكر فيها خلاص كده هي مشيت. لا، هي موجودة للأسف. للأسف موجودة وهتفضل موجودة فينا لحد ما نواجهها. فعشان كده معلش طولت عليكم في هذه الرحلة الشخصية. عشان كده الموضوع بالنسبة لي صعب، ان انا ابقى بشوف كل الذكريات، بس قررت اعمل كده. احنا برضو على فكرة يعني اخر حاجة هقولها في هذا الموضوع، احنا ما سبناش بعض بمشاكل كبيرة او اي حاجة، احنا سبنا بعض بس عشان احنا في مراحل حياتية مختلفة، هنبقى مانعين، يعني حد فينا مانع التاني ان هو يكبر، فقررنا ان احنا نسيب بعض بكل امتنان وبكل حب وبكل كل حاجة حلوة. فده اللي بيخلي الموضوع اصعب يعني كمان، ان احنا بس ان احنا بنحب بعض وهنفضل نحب بعض، ولكن احنا مش مناسبين او الوقت مش مناسب ان احنا نبقى مع بعض دلوقتي. الحاجة التانية بقى ليه كان صعب عليا وانا بصوره، واكشلي ما كملتش تصوير، انا ما كملتش تصوير ولا كملت سفر في البلد وعملت الحاجات اللي انا كان نفسي فيها. بمر بأزمة مالية جامدة جدا، انا سبت شغلي في مارس اللي فات، ومن ساعتها لحد دلوقتي على فكرة انا ما دخلنيش دخل ثابت يعتبر خالص، وعايشة يعتبر على كام كولابوريشن كده جات لي من وقت للتاني، وانا مختارة ده عشان عايزة ابني اللي انا بحبه واللي انا عايزة اعمله، مش عايزة اشتغل حاجة تضيع لي وقتي ومجهودي، وحاجة في الاخر مش هتبنيني اللي انا عايزاه، وهتبقى بس سايكل بتخليني اعمل فلوس واصرفها وبعدين اعمل فلوس تانية واصرفها، وانا مش مبسوطة، مش هعمل كده. قبل السفرية دي بشهرين في شركة كبيرة كلمتني و يعني عرضت عليا ان احنا نتعاون مع بعض في صناعة محتوى ليهم، وقدمت بروبوزل بريسوتو كام بلد تانية في جنوب افريقيا، ووافقوا عليه. يعني كانت رحلة طويلة، يعني شهرين كاملين، كنا من ببعت بروبوزل ونأدت وميتينجز مش عارف ايه وبتاع، حد فعلا خلاص لما كل حاجة كانت تمام وصلنا للدفع، بس في حاجات اتأخرت شوية، فانا قلت خلاص انا هحجز بقى واروح انا، بحيث ان انا ابدأ اوريدي شغل لحد ما الدفع يتم يعني. فحجزت تذكرة طيران، كانت غالية جدا لجنوب افريقيا، او غالية بالنسبة لي وقتها لان انا فعلا كنت يعني قربت جدا على التفليس. رحت انا وجراج بالعربية بتاعته لليسوتو، كانت سواقة عدد كبير من الايام، يعني عشان كنا بنقف وبناخد بريكس لانها طويلة. البنزين لوحده يعني كل مرة كنا بنفول العربية ب$100، وكان يعني كان مبلغ كبير بصراحة. وتمام بقى، ما الشركة هتدفع. ولكن ما دفعتش للأسف. هو كان تصرف مش ذكي مني ان انا برضه اخد القرار قبل ما يبقى في دفع. المهم اني كنت ناوية استكشف البلد بصراحة، يعني بلد انا ما كنتش عارفة اصلا ان هي موجودة من حوالي سنة او 2 بالكتير. البلد كلها مملكة جبلية، يعني فوق جبل. بنطلع لها بس ب4x4، كانت مغامرة يعني. كنت ناوية استكشف البلد فترة كبيرة واقعد بقى مع عائلات، اتعرف على الثقافة المختلفة عن اي حتة تانية في العالم. بس من الحاجات البسيطة اللي عرفتها وشفتها ان الزي الرسمي للبلد هو البطانية. 1 2 3 4 5 ما فوق جبل بقى، يعني تلج فعلا. رايحة دلوقتي البس كل الهدوم اللي عندي في العالم تقريبا، وانهم بيستخدموا الحصينة كوسيلة تنقل اساسية، لان الطرق كلها جبلية ووعرة جدا، يعني مش اي عربية ينفع تمشي فيها. اهل البلد فقراء جدا جدا جدا، لدرجة ان مثلا مطرح ما كنا قاعدين كنا جنب قرية، القرية دي كلها بتستخدم حمام واحد بره القرية، يعني بيتمشوا لها كده حوالي
من 5 بقى ل15 دقيقة على حسب بعد البيت بتاع يعني الشخص فين. مع ان بقى البلد غنية جدا بالموارد المهمة والغالية، يعني زي المية والماس، هي اصلا اللي بتوزع المية لجنوب افريقيا، او يعني المكان الاساسي اللي جنوب افريقيا بتشتري مية منه، والتصدير ماشي عادي زي الفل ما شاء الله. ولكن نقول ايه بقى في الفساد. وكمان كنت عايزة اعمل بقى حاجات سياحية بتاعت الوايت بيبول اللي بيروحوا. كان نفسي اعمل سكينج واخد تور بالحصان، ولكن بقى عشان خبر ان الشغل اتلغى ده طبعا ومفيش دعم مادي داخل، قلت لجريج بقى بعد 24 ساعة من بقائنا في ليسوتو قوم بينا نمشي، لانه اوريدي كنا صرفنا كتير يعني في الفيزا، وصرفنا في الليلة اللي قعدناها في الفندق بالاكل. ولو عاوزنا نعمل كل اللي قلت لكم عليه ده كان على الاقل بقى هيبقى خالص مالص كده $1000 تانيين مثلا، لان طبعا عشان البلد يعني على قد حالها قوي فكل حاجه غاليه هناك للسياح. ولكن الحمد لله رحنا على باب هناك، ده اعلى باب في افريقيا، في قاره افريقيا كلها، ورجعت دياري مفلسه 100% الحمد لله. بصوا المنظر، بصوا التلج على الجبال الخضراء، وبعدين مساحه خضراء، وبعدين صحراء وطريق. ايه ده، ايه كمية الطبيعة. وكان في حسنة لسه ماشية من شوية، حسنة برية كده. بس في الاخر طبعا عايزة اوضح حاجة سريعة، انه هو في زعل، وزعل هيجي اهو وجاي اهو. هي كانت مغامرة، يعني عاد بيا الزمن كنت هعمل كده برضه، مع ان هي طبعا كانت مش احسن حاجة كفلوس، ولكن احب قوي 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 ارجع تاني واستكشفها بقى استكشف الحتة الحقيقية اللي فيها. لو عايزين تشوفوا رحلاتي اللي جاية، انا بخطط لرحلتي اللي جاية اهي، هتبقى رحلة 7 بلاد هستكشف فيهم نفسي، اكمل استكشاف نفسي. ممكن تعملوا سبسكرايب للقناة وتتابعوني على انستجرام، ببقى اكتب عليه هناك اكتر، وتشوفوا كل اللينكات بتاعتي تحت في الديسكريبشن. بس كده، باي باي. Caught by the camera light, I think we've been here before.